على قضية نفق تيشكا، المجتمع كل شيء كيسول عليها بزاف. لا، بالنسبة لنفق تيشكا، فاولا دات العديد من الدراسات، وصلنا للقناعه بان النفق الافضل اللي خصنا نديروه هو يدوز من اوريكا. علاش؟ لانه غنربحوا اكثر من ساعة و20 دقيقه، ساعة ونص بالنسبة للطريق، وكذلك غنوصلوا الى واحد النفق اللي غيكون اكبر ديال 10 ديال الكيلومتر واللي غيكلف واحد 10 المليار ديال الدرهم. حنا اليوم دزنا المرحلة الثانية اللي هي المرحلة الاخيرة ديال الدراسة التقنية باش نعرفوا بالضبط كيفاش يمكن يدار هذا النفق، وان شاء الله غندخلوا في اطار البحث عن شراكات، في اطار الشراكة ما بين القطاع العام والقطاع الخاص باش يكون التمويل ديال هذا النفق. وانتم عارفين بان جلاله الملك قام باحداث المؤسسة محمد السادس للاستثمار اللي تتساعد على هذه الشراكات القطاع العام والقطاع الخاص. وفي اطار البعد المرتبط بالتجهيزات التحتيه، فان شاء الله غنعملوا جاهدين باش النفق يدخل في هذا المجال. اللي يمكن لي ناكد لكم وهو ان طبقا للتوجيهات الملكية، الحكومة فستقوم ان شاء الله خلال هذه الولاية باعطاء انطلاقة ديال تهيئ هذا النفق.